الفوتوسينتيز، فين كدير هاد لا فوتوسينتيز، مناش كتكون، كيفاش كتم في لا ممبران ديال التيلاكويد، شنو الهدف ديال لا فوتوشيمي اكسيتيرا. ضروري خصكم تفرجوا الفيديو الاول باش تعرفوا تقدروا تبعوا معايا دابا وتعرفوني علاش كنهضر. فوالا. دونك واحد الغابيل ديال ليطا فوندامونتال اكزيستي دون اتوم، هادشي ديجا شفناه في لي ليزون شيميك بالنسبه لاس 1، مي غادي نحاولوا نتذكروا به دابا. دونك واحد لاطوم باش تنتقل من واحد ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي ضروري خصها واحد لينيرجي. فوالا. لينيرجي في هاد الحاله عندنا حنا هي لا لوميير. دونك لاطوم كتلابسوربي واحد لا لوميير. هنا عندنا لي زيليكترون واحد يعني في لي كوش اوربيتو كيكونوا دايرين على النواة. فوالا. دونك هاد لي زيليكترون اون فوا لاطوم كتلابسوربي لينا واحد لا لوميير، هاد لي زيليكترون كتوقع ليهم واحد لا موديفيكاسيون، يعني ما كيبقاوش في لا ميم كوش اوربيتال، يعني كينتقلوا من كوش فيغ ان اوتر كوش، مي سولون داك لينيرجي اللي متصو. يعني الا كانت واحد لينيرجي كبيره دونك الانتقال من الكوش لكوش اخر يعني كيكون كبير. فوالا. وكاين بعض لينيرجي الا كانت لينيرجي كبيره بزاف كاينين لي زيليكترون اللي كيقدروا يخرجوا من لاطوم، وهنا كتسمى واحد لوكسيداسيون، يعني فقد واحد لي زيليكترون. فوالا. هادشي اللي كيوقع بالنسبه لا سونتر رياكسيونيل كي قلت لك من قبل، كيعطي واحد لي زيليكترون، دونك في ديك الحاله هو راه فقد واحد الالكترون عن طريق واحد لينيرجي اللي هي اللي متصلينا. فوالا. دونك هنا باش كنعرفوا باش كننتقلوا من واحد ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي، اون فوا لاطوم كتلابسوربي لنا واحد لينيرجي كتحول من واحد ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي، يعني كتخدم، كتولي فونكسيوني، كتخدم. فوالا. كتشعل فيها العافيه بهاد العباره. فوالا. دونك لاطوم يمكن لها ان ترجع ليطا فوندامونتال. باش كترجع ليطا فوندامونتال يعني لي زيليكترون كيرجع للبلاصه ديالو. فوالا. لا دونك اون فوا لي زيليكترون اون فوا لاطوم كترجع واحد ليطا فوندامونتال كتوقع واحد ليميزيون، يعني كتحرر لينا واحد لينيرجي، كتحرر لينا واحد لا شالور. اون فوا كتلابسوربي لنا لينيرجي كتحول ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي، باش كترجع لنا ليطا فوندامونتال ضروري كتخسر واحد كتوقع واحد ليميزيون. هاد ليميزيون في لا فوتوسينتيز كتسمى الفلوريسونس. فوالا. فلوريسونس. بيان. فوالا. دونك كنتمنى يكون هادشي واضح حد الان. دونك لا فلوريسونس يعني اون فوا كترجع كيوقع واحد لو غوتور ا ليطا فوندامونتال، لي زيليكترون كيرجعوا للحاله ديالهم، كتوقع لينا واحد ليميزيون، واحد الايميزيون. فوالا. يعني راكم عارفين كاين فوتون كاين ايميزيون. في الاول باش ولات ليطا اكزيستي نتصات لينا واحد لو فوتون، باش رجعت لينا ليطا فوندامونتال حرات لينا واحد ليميزيون. فوالا. ليمينوز تا هو راه ليمينوز. بيان. فوالا. غندوزو دابا بالنسبه هاد الفيغور هادي كتهضر على الاكسيتاسيون. دونك هاد الاكسيتاسيون تو سامبلومون هي ان انتقال ديال واحد لي زيليكترون من واحد الكوش فيغ ان اوتر كوش. فوالا. دونك كيف كتشوفوا معايا هنا عندنا لينيرجي، هنا عندنا لا لونغور دوند. كنعرفوا كاين واحد العلاقه ما بين لينيرجي لا لونغور دوند. قد ما كتكون لا لونغور دوند صغيره قد ما كتكون واحد لينيرجي كبيره، قد ما كتكون لا لونغور دوند كبيره قد ما كتكون لينيرجي صغيره. فوالا. قد ما كتكون لا لونغور دوند صغيره لينيرجي كبيره، لينيرجي صغيره لا لونغور دوند كبيره. دونك هاد لاطوم دونك هاد لي زيليكترون دونك هنا عندنا واحد لا لونغور دوند 430، هنا 760. كاين واحد الفرق في لينيرجي كيف كتشوفوا. هنا لينيرجي 273 باش ينتقل من هاد الكوش فيغ هاد الكوش هذا من ليطا فوندامونتال كتوقع لي واحد ليكسيتاسيون. دونك كاين واحد لينيرجي اللي هي 273 كيلو جول باغ مول. باغ كونطخ هنا عندنا لا لونغور كبيره على هادي، دونك غتكون واحد لينيرجي اللي هي قليله تا هو وقعت لي واحد ليكسيتاسيون، مي واحد لا لونغور دوند كبيره دونك عندنا واحد لينيرجي صغيره اللي هي 172 كيلو جول باغ مول. فوالا. دابا غادي نشوفو لا فلوريسونس. فوالا. غادي نشوفو الفلوريسونس كيفاش كتتم الفلوريسونس في لا فوتوسيستيم، باش كتنتقل لينا واحد ليميزيون من واحد الكلوروفيل فيغ واحد كلوروفيل اخر. وشنو الدور ديال هاد الفلوريسونس وشنو الدور ديال هاد ليميسيون اللي كيوقع في هاد لاطوم ملي كترجع ليطا فوندامونتال. دونك شوفوا معايا هنا باش تفهموا اكثر. عندنا الكلوروفيل اون فوا كيمتص لينا لو فوتون كينتقل من ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي. اون فوا تشوفوا الكلوروفيل نجمه عرفوا ليطا اكزيستي، تشوفوا الكلوروفيل نجمه عرفوا ليطا اكزيستي. دونك كيمتص لينا لو فوتون
كيطلع ليطا اكزيستي كيبقى ابري كيرجع ليطا فوندامونتال. تبعوا معايا في السام كيرجع ليطا فوندامونتال. اون فوا كيرجع ليطا فوندامونتال كتوقع واحد لا فلوريسونس، واحد ليميسيون ديال واحد ليمينوز فوالا، واحد لا شالور. دونك كيحرر لينا واحد لا شالور، واحد لينيرجي فوالا. بيان دونك غنهضروا دابا على لا ريزونانس. قبل ما نهضروا على لي ريزونانس غادي نشوفوا هاد لي فيغور هادي ديال فلوريسونس اللي كتوضح اكثر لا فلوريسونس ما بين يعني بالنسبه للكلوروفيل. دونك هنا عندنا لي كلوروفيل، هذا عندنا واحد لي زيليكترون اللي كتشوفوا بالحمر كيمثل لنا واحد لو فوتون كيتحول من ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي فوالا. اون فوا باش كيرجع لينا واحد ليطا فوندامونتال شنو كتوقع واحد ليميزيون، كتوقع واحد كنا كيحرر لينا واحد لا شالور فوالا. كيحرر لينا كتكون تحرير ديال الطاقه، كيحرر لينا واحد لا شالور. الطاقه اللي كتحرر من الكلوروفيل باش تمشي لنا من الكلوروفيل باش تمشي لنا للسونتر دو رياكسيونيل اللي شفنا قبل فوالا. دونك حنا دابا غادي كنحلوا في هادشي كيفاش كتوقع يعني انتقال ديال الطاقه من واحد الكلوروفيل لواحد الكلوروفيل اخر اكسيتيرا فوالا. دونك كي قلت لكم ان هاد الكلوروفيل كيكون في ليطا فوندامونتال كيمثل لنا واحد لو فوتون كيتحول ليطا اكزيستي فوالا، كيتحول ليطا اكزيستي. ابري شنو كيوقع باش كيرجع ليطا فوندامونتال. دونك اون فوا كيرجع ليطا فوندامونتال كتوقع واحد ليميسيون ديال لا شالور فوالا. غادي نشوفوا دابا بعد ما شفنا الفلوريسونس قلنا هو واحد ليميسيون ديال واحد ديال لا شالور فوالا. غنشوفوا دابا لا ريزونانس. لا ريزونانس هي واحد لا فينومين ديال انتقال الطاقه من واحد الموليكول لواحد ان اوتر موليكول اللي كيكون جنبو يعني فوازين معاه فوالا. حنا كنعرفوا الفوتوسيستيم فيها بزاف ديال لي بيغمون كلوروفيل كاروتينويد زونتوفيل اكسيتيرا كيكونوا مع بعضياتهم لاصقين مع بعضياتهم، كتوقع ما بيناتهم واحد انتقال ديال الطاقه. دونك هاد الانتقال ديال الطاقه ديال لينيرجي كتسمى لا ريزونانس تو سامبلومون. غادي نبداو بلا بروميير كلوروفيل كيمثلنا لو فوتون كيطلع ليطا اكزيستي ابري كيهبط ليطا فوندامونتال كيحرر لينا واحد لا شالور. هاد لا شالور كتمصها للكلوروفيل اللي كتكون جنبها حتى هي كتولي في ليطا اكزيستي اي انسو دو سويت كتبقى العمليه بحال هكا. دونك هاد الظاهره كتسمى الريزونانس. في الاول بدينا بالظاهره ديال الفلوريسونس، دابا دزنا الظاهره ديال الريزونانس انتقال الطاقه لينيرجي كتنتقل لينا من الكلوروفيل لكلوروفيل اخر بيغمون لبيغمون اخر فوالا. الا شفنا هاد لي فيغور هذا شنو بان لكم هنا؟ ديجا شفنا هادي كلوروفيل كيمتص لو فوتون كيتحول من ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي كيخدم ديما ديك اكزيستي بحال شي طوموبيل درتي فيها الكونتاكت وخدمتيها فوالا اكزيستي كتخدم كيعطينا واحد لينيرجي كيعطينا واحد لاشارو كيخدم كيعطينا واحد كيدير واحد ردة الفعل فوالا. لي زيليكترون ما كيبقاوش في بلاصتهم كيتحركوا كينتقلوا من لوكوش اوربيتو لكوش اوربيتو اخر. دونك كلوروفيل امتص لو فوتون ولا ليطا اكزيستي باش كيرجع ليطا فوندامونتال. هاد ليطا ديالو فوندامونتال حنا نشوفوا الكلوروفيل الخضر ها هو رجع ليطا فوندامونتال. اشنو دار اين فوا كيكون هذا بعدا في ليطا اكزيستي الكلوروفيل الاول كيكون في ليطا اكزيستي الكلوروفيل اللي حداه كيكون باقي في ليطا فوندامونتال. امتى كيولي هو ليطا اكزيستي حتى كيرجع الاخر ليطا فوندامونتال. اين فوا كيرجع ليطا فوندامونتال وكيعطينا واحد لا شالور فين كتمشي؟ ماشي كتمشي كتضيع نو هنا ما كنضيعوش لينيرجي كتمشي للكلوروفيل الثاني باش حتى هو يولي في ليطا اكزيستي كيف كتشوفوا هنايا ليطا اكزيستي. بيان هادشي هنا واضح فوالا. دابا غادي ندوزو غادي نشوفوا اخر عمليه اللي كتتم لا سيباراسيون دو شارج اللي كتتم على مستوى اش على مستوى لا سونتر رياكسيونيل. اون فوا ديك لينيرجي كتتم جايه لنا من الكلوروفيل عن طريق من البيغمون عن طريق لا فلوريسونس كتعطينا ليميسيون ديما كتخيلوها في دماغكم كتعطينا لا شالور. دونك كتنتقل لنا الطاقه عن طريق واحد لا فينومين ديال ريزونانس كتبقى تنتقل حتى كتوصل لنا حتى كتوصل لنا لا سونتر رياكسيونيل باش كتوقع ليه لوكسيداسيون
وما تقولبوش في واحد القضيه الله يرضي عليكم. هاد لو سونتر دو رياكسيونيل حتى هو عباره حتى هو بيغمون. بيغمون اللي كاين في سونتر رياكسيونيل هو اللي كيستقبل لينا اخر انرجي. اون فوا كيستقبلها شوف شنو كتوقع ليه. ماشي كتوقع ليه ليميسيون، نو، بيرد دو شارج، كيفقد واحد لي زيليكترون، كتوقع ليه لوكسيداسيون. هاد لي زيليكترون هو اللي غادي يدوز عن طريق لا ممبران تيلاكويد باش في الاخر يدير لنا العمل ديالو اللي هو كيحول لنا ان ادي بي اش. فوالا، يعني بطريقه اخرى هنا شوفوا شنو هنا شوفوا معايا هنا بالنسبه للكلوروفيل اللي كاين فوتو سيستيم، ماشي السونتر رياكسيوني الاخراني، نو، غير هادوك لي بيغمون ماشي كتوقع لهم بيرد دو شارج، نو، ما كتوقعش لي ماشي لي زيليكترون هو اللي يخرج، غير لينيرجي لا شالور اللي كتخرج. لا شالور العلاقه ديالها لا شالور، فوالا، لا شالور هي اللي كتخرج كتنتقل، لينيرجي هي اللي كتنتقل. اون فوا كتوصل للسونتر رياكسيونيل ماشي كتوقع ليميسيون، نو، كتوقع بيرد دو شارج، كتوقع لوكسيداسيون. خاصنا حنا هو اللي كيعطينا داك الالكترون اللي حنا بغيناه في الاخر باش نصنعوا به ان ا دي بي اش. فوالا، دونك هادشي كيبان ليا باين ليكم وساهل. مي هاد شنو هي السينيفيكاسيون ديال هاد لا سيباراسيون دو شارج؟ لا شارج بوزيتيف نيجاتيف، لو بروتون شارج l'atome شارج بوزيتيف نيجاتيف. فوالا، ها هو شارج بوزيتيف نيجاتيف، عنده دو شارج بوزيتيف نيجاتيف. دونك هنا في هذه الحاله شنو كتوقع ملي كتوصل للسونتر رياكسيونيل؟ لا سيباراسيون دو شارج. لصقوا صباعكم بجوج بحال هكا وقولوا ملي كتوصل للسونتر دو رياكسيونيل، فرقوا صباعكم وقولوا كتوقع لا سيباراسيون دو شارج. يعني لا شارج نيجاتيف لي زيليكترون كيمشي باش تعقلوا عليها، ديما اي حاجه ربطوها بشي حاجه باش تعقلوا عليها. كتوقع لي لوكسيداسيون، كيفقد لينا واحد لي زيليكترون وكيبقى الشارج ديالو اللي كتبقى عنده شنو هي؟ كتبقى عنده شارج بوزيتيف. شارج بوزيتيف اللي كتبقى عنده. علاش شارج بوزيتيف؟ هو كان عندنا واحد لا شارج اللي هي زيرو، بوزيتيف مع نيجاتيف زيرو، ها هو مشى البوزيتيف. انا دابا كنعطيكم مثال، ها هو مشى النيجاتيف اللي هو هاد لي زيليكترون. اش غادي يبقى عندك؟ الصبع الاخر غادي يبقى فيه شارج بوزيتيف. هادشي باش بوزيتيف هنايا. اما بالنسبه لواحد حيت هاد لي زيليكترون ها هو فقدها لينا هاد لا سونتر رياكسيونيل. فين غتمشي لواحد الترونسبورتور ديال لي زيليكترون. ولكن هذاك الترونسبورتور واش غادي يشدو غادي يدوزو من حداه؟ نو، غادي يستقبلو. اون فوا غادي يستقبلو شنو غتوقع ليه؟ غتوقع ليه لا ريدكسيون، يعني غتولي عنده شارج نيجاتيف. علاش شارج نيجاتيف؟ عاوتاني نفس العمليه غدير. عندنا شارج بوزيتيف نيجاتيف اللي كان عندنا في الاول، دونك عندنا شارج بوزيتيف نيجاتيف وزدنا عليه واحد شارج نيجاتيف، غتزادوا واحد لا شارج نيجاتيف. هادشي باش كاين هاد النيجاتيف، كاين هاد المو هنايا. دونك هذا كيتسمى اسيبتور ريدوي، كتوقع لي ريدكسيون دونور، كتسمى لوكسيداسيون، كيفقد لي زيليكترون شارج بوزيتيف. هادشي اللي كيوضحوا لك في هاد لو شيما. هادي ديجا شناها. فوالا، غادي ندوزو لاخر فيغور في هاد الديابوزيتيف. هنا غادي نجمعنا كاع لي فينومين اللي كيوقعوا بثلاثه: لا ريزونانس، لا فلوريسونس، لا ريزونانس، لا سيباراسيون. لا فلوريسونس ليبيراسيون ديال واحد لينيرجي باش كتمشي دونك نعاود معكم من الاول. ليطا فوندامونتال كيمتصنا لو فوتون، ليطا اكزيستي كيرجع ليطا فوندامونتال افيك ليميزيون ديال واحد ليبيراسيون ديال لينيرجي. هاد لينيرجي ماشي كتمشي كطير ولا كتمشي شي حاجه، نو، كتمشي للكلوروفيل فوازين. علاش؟ باش حتى هو يولي ليطا اكزيستي. راه ماشي راه الاولاني هو اللي كيتعرض لو فوتون بوحدو، اما الثاني كيولي اكزيستي عن طريق هاد لينيرجي هادي. فوالا، كيولي ليطا اكزيستي. فوالا، الى اخره حتى كيوصل لينا لا سونتر رياكسيونيل كتوقع لها سيباراسيون دو شارج كيف شرحت لكم من قبل. كيتوقع لي لوكسيداسيون، كيعطينا لي زيليكترون. ها هو فقد لي زيليكترون. منين غادي يجيب لي زيليكترون ديالو اللي فقد؟ عطا لي زيليكترون. منين غادي يردو؟ منين غادي يردو من الموليكول ديال اش دوزو. باش تفهم كيفاش كيرد الموليكول ديال كيفاش كيرد لي زيليكترون عن طريق الموليكول ديال اش دوزو، يكفي انك تفرج في الفيديو الاولاني من الاول حتى الاخر وغتفهم داك الفينومين كيفاش كتوقع. كتسمى لا فيتوليز باش تفهم لا فوتوليز باش تفهم شنو كيوقع داكشي بالضبط. فوالا، هنا دابا كنعطيك شي حاجه جديده. دونك سير تفرج الفيديو الاول، عاد تجي تفرج في الفيديو باش تفهم، باش تربط لي زانفورماسيون ديالك، باش تحسب راسك بلي راك فهمتي مزيان. فوالا، دابا غنتقلوا الديابوزيتيف الثانيه. كنت بغيت ندير هذيك الفيديو واحد مي داكشي كثير، غادي نزيد هاد الديابوزيتيف هي الثانيه، غنزيد ندخل عليكم حتى هي في هذا الفيديو هذا.
دونك كيف كنشوفوا هذه موضحه داكشي مزيان. هادشي عباره عن فيغور صافي تصاور. حنا كنبداو نعبروا وكنبداو نعطيو لي زانفورماسيون. هاد البروف اللي صايب هاد البي دي اف ما كايناش الهضره هنا. علاش ما كيتبش لك هنا الهضره؟ حيت داكشي كيشرحوا كيقولوا لك هنا. دونك عاطيك هو غير صور ماشي باش نتوما جاكم هادشي صعيب تحلوه، جاكم صعيب انكم تقراو بحدكم. يعني كتشوف بنادم كيشوف الصوره هكا ما كيعرفش شنو واقع. هادشي باش طريت انا ندير هاد لي فيديو باش بنادم يفهم يعرف شنو كيوقع. دونك شوف معايا العنوان: l'absorbance dans la lumière transport d'énergie. l'absor ديما العنوان ربطو بداكشي اللي عندك. l'absorbance de la lumière هاني كنشوف l'absorbance ها الشمس على la lumière et transfert d'énergie. ها هي transfert d'énergie d'énergie ما قالش لك لي زيليكترون، قال لك لينيرجي. ها لينيرجي لينيرجي اون فوا كتوصل للسونتر رياكسيون كتوقع ليه لوكسيداسيون كيعطينا لي زيليكترون. باش كيرد لي زيليكترون ديالو، باش كيرد داكشي اللي فقد، سير تفرج في الفيديو الاول باش تعرف داكشي منين كيجي. فوالا دونك antenne collectrice هما هاد لي بيغمون هادو transfert de photons par la résonance اللي قلت لك قبيله باش كتمشي باش كيمشي لينا la chaleur par la résonance. دونك اون فوا كتخرج لو بيغمون كيرجع ليطا فوندامونتال كيدير لنا واحد ليبيراسيون. هذيك ليبيراسيون كتسمى لا فلوريسونس. اما انتقال ترانسبورتور ديال لي فوتون او بيان ديال لينيرجي كتسمى الغوزيونس. فرقوا بيناتهم باش ما يدوخوكمش. هما راه كيمشيو في الامتحانات على هاد اللعيبات باش كيدوخو بنادم. ها هي ان الى اخره. دونك كيبقى حتى كيوصل لينا فين كيوصل لينا كيوصل لنا سونتر دو رياكسيونيل. فوالا حنا ما عارفينش شحال عندنا ديال لي بيغمون باش نقولوا واحد ولا جوج، كاينين بزاف. هذه ديجا شرحتها قبل. فوالا بيان دونك كي قلت لكم كتوصل لينيرجي للسونتر رياكسيونيل كتوقع ليه لوكسيداسيون ا accepteur دي دونور. فوالا بيان دونك accepteur اون فوا accepteur انا accepteur كنكتسب واحد لي زيليكترون. انا كان عندي شارج زيرو، عندي بوزيتيف نيجاتيف، اكتسبت زدت عليا واحد الشارج نيجاتيف. دونك غادي يولي عندي شارج نيجاتيف. زدت شي حاجه هنا كان بوزيتيف مع نيجاتيف جوج مصاحبين ملصقين مع بعضياتهم بحال هكا جوج صبعان بوزيتيف نيجاتيف. مشى النيجاتيف بقى شارج بوزيتيف. هذا هو السينيفيكاسيون ديال هادشي. شرحت لكم على قد عقلكم باش بنادم يفهم هادشي مزيان شنو واقع هنايا. لا سونتر رياكسيونيل لا فاز دو سيباراسيون دو شارج كي قلت لكم. لا فاز دو سيباراسيون دو شارج كتوقع في لا سونتر رياكسيونيل. نوطو هادشي مزيان سي تري امبورطون هادشي. في الفوتو سيستيم هنا في هاد لي كلوروفيل كتوقع فقط كتوقع لينا ترونسبور دينيرجي. اما سونتر رياكسيونيل لا سيباراسيون دو شارج هنا فين كيمشي لينا الشارج كيعطينا لي زيليكترون. بيان دونك هادشي معاود اكسيتيرا. دونك هادشي كاع كله معاود في هاد الديابوزيتيف. فوالا هادشي كاع معاود في هاد الديابوزيتيف. هادشي كامل شرحته لكم. دونك ما عليا نقول لكم غير بون كوراج. كنتمنى هاد المحتوى يعني تفهموه مزيان. كنتمنى هادشي يعجبكم. دونك خلوا لي لي كومونتير باش نزيد لي فيديو اخرين وباش نزيد نهضر لكم على هاد لا فوتوسينتيز اون ديتاي، نعطيكم المفيد، نعطيكم لي زانفورماسيون اللي يمكن لكم انكم تشدوها باش ان شاء الله تجيبوا بون نوت في الامتحان. راه انا معاكم، راه ماشي انا راني اسكات، راه ماشي ايسيس ولا ماستر. انا هادشي راه كنقراه معاكم كنفهمو معاكم وكنحاول نبارطاجي معاكم. فوالا بون شانس الله يسر لكم. ما تنساوش ديروا ابوني راه ما خاسرين والو. هاد القناه راه كتستافدوا منها نتوما. فوالا انا راه ماشي درت هاد القناه باش نربح شي حاجه غير باش يوصلكم لي فيديو. فوالا باش يوصلكم لي فيديو وباش تشجعوني انا اكثر، حيت هذا كيتسمى التشجيع ديالكم اللي كديروا لي زابوني لايك كومونتير. هذا تشجيع ليا باش انني نزيد شي حاجه اخرى. فوالا بون كوراج. دونك غادي نزيد هذا الفيديو. هذا الفيديو غادي يوضح لكم كيفاش كتم هاد العمليه ديال دونك انتقال ديال لينيرجي. دونك كيتسمى واحد لا شومان رياكسيونيل، يعني الطريق حتى كتوصل لا سونتر رياكسيونيل باش كتوقع ليه واحد لوكسيداسيون. دونك تشوفوا معايا هنا. دونك اون فوا كيكون واحد لو فوتون. دونك هاد لو فوتون كيمتصونا الكلوروفيل، لا بروميير كلوروفيل ديال في الفوتو سيستيم. دونك اون فوا كيكون في واحد ليطا فوندامونتال، اون فوا كيمتص لا فوتون كيطلع في واحد ليطا اللي هي ليطا اكزيستي. فوالا ليطا اكزيستي. ابري واحد لو طون كيفتو معنا هنا لا ريزونون لا فلوريسونس كتوقع. لا فلوريسونس ليبيراسيون ديال لا شالور. فوالا ليبيراسيون ديال لا شالور كيف كتشوفوا معايا هنا. هاد لا شالور غتمصها الكلوروفيل
voisinage فوالا لو فوتون وكتوقع لا ريزونانس انتقال ديال لينيرجي من كلوروفيل لكلوروفيل الاخر باش توقع ليه حتى هو اون فوا باش توقع ليه حتى واحد اكسيتاسيون فوالا كينتقل من ليطا فوندامونتال ليطا اكزيستي ابخي فينالمون كتوقع لا فوتوشيمي يعني واحد لوكسيداسيون فوالا لا فوتوشيمي يعني فينالمون يعني هاد الكلوروفيل اللي قصدو به هنايا هو لاسيبتور يعني داك لا سونتر رياكسيونيل باش كيفقد لينا واحد لي زيليكترون باش كيتوقع ليه داك لي زيليكترون كتوقع ليه واحد لوكسيداسيون وداك لي زيليكترون كيمشي عن طريق لي ترونسبورتور ديال لي زيليكترون افيك لوكسيداسيون ريدكسيون حتى كتوصل لاسيبتور فينال اللي هو الان ا دي بي اش اللي كيتحول ان ا دي بي باش كيتحول ان ا دي بي اش في الاخير اللي هو اللي كيهمنا فوالا. دونك هذه هي لو شيما، كنتمنى هادشي يكون واضح. بون كوراج.